هلو جايز، واخيرا رجعنا لكم فيديو جديد، فيديو جولة للبيت. انتم طلبتوها منا وكتير كان في كومنتات على التيك توك على الانستغرام انه انتم امتى رح بدكم تنزلوا فيديو على اليوتيوب وتورجونا بيتكم. فاجى الوقت احنا نورجيكم اياه ومتحمسين نفسنا. احنا صار لنا فتره ما بنقدر نصور بالبيت مثل العالم والناس لانه احنا ما نزلنا فيديو اليوتيوب للبيت انه نورجيكم البيت كيف. فهلا رح نورجيكم اياه عشان نعرف ننزل على راحتنا فيديوهات اللي بدنا اياها. هلا قبل ما نورجيكم البيت رح نحط كيف كان البيت قبل، كيف صار بعد ما زبطناه وعدلناه وطولنا كل هالفتره واحنا بنعدل فيه. فيلا جاهزين؟ 1 اوكي 3 اوكي 3 جاهزين؟ 3 2 1 let's go. go. قبل ما نبلش بدي احكي لكم انه احنا خلصين البيت تقريبا 80 ل 90%، فال 20 ل 10% الباقيين بدنا اياكم انتم تحكوا لنا شو نعمل، اوكي؟ مثل ما انتم شايفين تاركين هاي الحيطه فاضيه، فبدنا ارائكم تقولوا لنا شو ممكن نعمل هون هذا المكان. بعدين نيجي هون
جبنا هاي من ذا وان، كثير عجبتني لانها حجمها هيك كبير ومناسب لزاوية البيت هون. حسيت الازرق احلى شيء رح يكون والبق شيء مع الفرن. وهون حطيت هيك البلو بلانكت اسمه، حسيتها كثير حلوة. وهدول ما بعرف شو هم بس كثير حلوين، جبت لي اياهم اختي. هاي الطاولة جبناها من ميداس. طبعا في شيء كثير حلو جبناه للبيت، هو هذا طبعا كثير بنحب نقعد هون انا وسيم، بس اغلب الوقت انا بقعد ما بخلي نسيم يقعد، بكون راجعة من الشغل تعبانة. وتعالوا نورجيكم طاولة السفرة، كثير حبيتها، لونها كثير حلو، بحب هذا اللون من الخشب. وكمان هاي من ميداس، وبتيجي معها اللي هي ناسية اسمها حاليا، رايحة عن بالي بابا، انتوا بتعرفوا شو اسمها. بعدين نيجي عند خزانة التلفزيون، كمان جبت اللون الخشب الغامق عشان يلبق مع طاولة السفرة وما يكون في كتير ألوان وعجقة بالبيت. في هاي اللوحة اجتنا هدية من صاحب نسيم، فيها صورتنا بالعرس وتقريبا أغلب الصور اللي صورناها مع بعض. في شيء كمان بدنا اياهم يحكوا لنا هاي اللوحة اللي هون وين نحطها؟ احنا لهلا محتارين وين نحط اللوحة، فمخلينها هون. انتوا اذا عندكم اي اقتراحات مثل ما شفتوا البيت كامل قولوا لنا وين المكان المناسب اللي نحط فيه هاي اللوحة. يعني شوف نحطها هون ولا نحطها نعلقها هون هيك بين هدول الاثنين، ولا نحطها هون بالحيطة هاي تبع الممر هون، ولا نحطها هون جنب هاي، ولا نحطها هون ورا، ولا نحطها هون. صراحة احنا محتارين، فبدنا اياكم انتم تحكوا لنا وين نحطها. طبعا مثل ما انتم شايفين بالعنوان قلنا لكم انه بيتنا مطل على البحر، خلينا نورجيكم وين البحر. شوف شايفين هاي الجزء؟ هي بحر، شايفينه؟ شوف مطل على البحر ولا مو مطل على البحر؟ ايوه بحر ولا مو بحر، بس لو نشيل الشجر هاي شوي هيك ببين البحر اكثر. طبعا هلا دوري انا اشرح ايش معنى بسلبنا. يلا تعالوا نفوت على الغرفه. شوفوا هلا حنبلش هون برجيم هالجزء العطور، لسه حنزيد عليهم كمان. وهدول يعني الاشياء هون بنحطوا اللي هم اي شيء بدنا اياه بالبيت كركيب بنحطه هون. يلا. لا بس مو كركيب، يعني اول 4 أدراج هذول مهمين. اوكي اول درج فيه كل الاشياء والاوراق المهمه، حيسرقونا. خلاص ما تحكي. خلاص المهم هذول خليهم بعدين. المهم هون الكبدات خزانات تسلية. هون الخزانات. اوكي هي خزانتي بس الباقي كله شوفي جوا يعني لسه. اوكي انا اقول لكم شيء، هاي خزانة نسيم. اوكي فوت هاي احنا الاثنين للجنزات عاملينها، للجنزات واي شيء، يعني هاي احنا الاثنين، الباقي كله الي. هاي للبنى يعني هي ماخذ 2 كبار، انا ماخذ بس نص. يعني وين نص؟ حتى هالجزء وهذا، ولبنى ماخذ هالجزء وهذا كله طبعا بنت، ولسه بدها تاخذ فوق، بدنا نحط كمان فوق خزانات. اوكي بس مثل ما انتم شايفين طبعا هلا بداية الغرفة بنبلش بممر هيك حطينا هون كل الخزانات، واحنا اصلا عملناه ازاز عشان تبين اشرح، عشان تبين مساحتها كبيرة، بس هي اصلا مساحتها كبيرة. قرب نسيم. اوكي المهم ويلكم تو ذا روم. هلا اشرح لهم. هلا هون شايفين فاضي، بس احنا عم نفكر نحط لوحة هون، بس مش عارفين شو نحط. بدنا شيء يعني نحطه يملي المكان. بدنا شيء تساعدونا انه نملي هالمكان، هذا الفراغ اللي هون. عندنا هالزاوية مش عارفين شو نحط فيها الصراحة، بدنا اشي تعطونا افكار بالكومنتس وتقولوا لنا شو نحط. وصح ما تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وكومنت على هذا الفيديو وتساعدونا انه نكبر معاكم. خلينا نكمل. اوكي هاي الشباك طبعا كمان بيطلع على البحر.
بحر ولا مو بحر؟ بحر. يلا. المهم، وهي المراية عشان لما في الصبح اعمل هيك اتصور كذا، تعرفوا يعني لازم. اوكي. وبعدين هذا التخت تبعنا والكوميديتين. اوكي، وكمان في هون كوميدينتين ناقصين اباجورات، فكمان لسه ما جبناهم. اذا عندكم اي معلومات وافكار من وين ممكن نلاقي اشياء حلوه تلبق للتخت وللغرفه. هذا المكان هلا لبنى هي اللي راح تشاركني اياه، حنبدل الكاميرا. ايوه يلا. طبعا هون في الكومدينة تبعتي، وهون انا لانه ما بحط كثير ميك اب فما رح تشوفوا في عندي كثير ميك اب. اوكي، فرح تلاقوا هون بس هيك شوية الاشياء اللي بحطها للدوام وللطلعات وهيك يعني. هي نسيم. وين نسيت اشغل هذا الضوء. حركات بركات. ما احلى الاضاءة وما احلى. هو عشان تعرفوا البنات كيف مستولين على الغرفة كلها كاملة عامة يعني. انا بحدي تخت وخزانة وبس. بكفيني صح؟ وانت الغرفة كلها. وفي كمان شيء ناقص هون بالغرفة اللي هي الكرسي اللي هون المفروض تنحط فيه كرسي. ما لقيت ولا مكان شيء عجبني، فكمان بدنا اياكم تساعدونا وتقولوا لنا من وين فينا نجيب، وبعتوا لنا كمان. بس يكون الكرسي اللي هون لونه بدي اياه نفس هذا اللون هيك. بس بدنا اياه يكون شوي عالي عشان لبنى ما تقعد راسها يبين يعني، ما راسها ما يكون تحت هون، يكون راسها هون هيك. بدي هيك يعني اكون انا مبينه. ما اغلب الكراسي اللي لقيتها كثير واطين كثير يعني، انا راسي بوصل لهون، فالمراية الباقية ما لها داعي يعني. صح. فانا بدي واحد الكرسي يكون شوي عالي ويكون شكله حلو ولونه كمان حلو نفس لون التخت. فاذا بتعرفوا من وين فيني اجيب بليز اكتبوا لي. طب شو راح تسوي هون بهالزاوية هاي؟ هاي الزاوية كمان ما عندي فكرة، لسه ما فكرت ولا شيء. فاذا كمان انتوا ترى كثير يعني كل مكان بالبيت احنا عم نقول لكم انتوا ساعدونا لحتى نكمله، فبدنا يعني افكار بتجنن، واكيد بعرف انه انتم عندكم افكار كثير حلوه، فبليز ساعدونا. فعن جد يعني عن جد بدنا اياكم تساعدونا باشياء كثير يعني، هالحيطه، الكرسي بالصالون، واشياء كثير بدنا اياكم تساعدونا. الشيء الوحيد اللي كامل المطبخ. المطبخ هذا احنا نورجيكم المطبخ. بس اول شيء نورجيكم الحمام. يلا نسوان. هاي again. وبس هذا هو الحمام، مو كبير ولا صغير، حجمه كتير حلو، وفي كمان هون ضوء كتير حلو، كمان للتصوير كتير بجنن، بيطلع هيك شكل كيوت. شوفوا هاي قبل لحظة. شوف لبنى، هي حركات لبنى هاي. اوكي تعال شو الروب مين عملنا اياها؟ ماما. ايوه حركات. طبعا هلا خلصنا من الغرفة، رح نفوت على الغرفة الثانية. لا ما رح نفوت. لا ما رح نفوت. نورجيهم. هاي الغرفة رح تكون إلها فيديو خاص إلها. ورجيهم. نسيم سكر. نو. اوكي هاي الغرفة رح يكون إلها فيديو خاص طبعا لما نخلص كل شيء، ناقصها كثير أشياء طبعا. هاي غرفة سبيشل. بعدين بيجي هون هون حمام الضيوف، شوفوا هنيك بانيو. وكمان نفس الشيء هون مراية بتضوي. شو على يميننا؟ المطبخ. طبعا رح اورجيكم بالنسبة لي احلى مكان بالبيت. هذا المكان كل شيء شايفينه هون احنا زبطناه. هاي لبنى. هون البيت الميكرويف. ايوه هذا المكان المفضل للبنى. ايه. وهون بيجي الغاز والشفاط، وطبعا الحيط ماربل. هاي الحيط هذا كله
هذا احنا ركبناه. احنا ركبناه وعملنا مطبخ ما كان هيك فروم سكراتش. رح تشوفوا انت الفيديو. هم اكيد شافوا. يعني اكيد شايفين الفرق، فرق كثير كبير. شوفوا ستيكر لبنى. اوكي. وبيجي هون طبعا هذا تاع نسيم، عنده سمول كوفي ماشين وكل انواع الكوفي، وعنده هاي تخلط. اوكي. وفي جرايندر مانيوال جرايندر، كل شيء للكوفي موجود. وجنبه طبعا كورن فليكس. هذا تبع نسيم لانه دايت، وهذا تبعي خلصته. ماشي. توستر تبع المي. طبعا اكثر شيء مريحني الدش واشر. هيك لما اوقات يكون ما لي خلق اجلي، وانا اصلا بحب الجلي، بس لما ما يكون لي خلق اجلي كل شيء بالدش واشر. كل شيء. بعدين جنبها واشنج ماشين ودراير مع دراير توجذر الاثنين مع بعض. بعدين هون كرسي. هلا هون حطيات. ايوه. لا بين ما نعمل الطاوله اللي احنا مفكرين فيها اللي هي هاي تيبل. بس احنا محتارين بين انه نكمل هاي تصير هيك طالعه اوكي فوق الكهرباء، بس نعملها على الحيطه كامله والكراسي تكون هون، او يكون هون فاضي وتبلش الحيطه لبرا تطلع يعني الرخام من هون لبرا لهون، يكون وكرسيين هون. فاحنا بدنا اياكم انتم اللي تختاروا لنا وتقولوا لنا شو الاحلى. بعدين هلا وين بنفوت؟ هون عاملينها غرفه مخزن. عاملينها مخزن. حاطين الثلاجه هون والثلاجه مع الفريزر، وهون خزانه طويله حاطين فيها الاغراض، مخزنين فيها الاير فراير، كل الادوات الكهرباء والخلاط وكل شيء هون. اشياء. وطبعا ستورج فوق كمان. ستورج فوق ثاني. المكرونه. وهون في خزانه الشوزات حاطينها كمان هون بالستورج روم، وكراكيب شوي، وممكن ست كهرباء. وهيك خلصنا المطبخ. شو رايكم بالمطبخ؟ لازم انا يعني بالنسبه لي المطبخ يكون حلو ومريح لحتى الواحد يطبخ وهو مبسوط ومرتاح. صح. ولما يكون المطبخ هيك واحد بيطبخ اكل طيب وبنفس كثير حلو. فشو رايكم بالبيت؟ ما ورجيتيهم؟ طبعا في هدول واحد الي وواحد لنسيم. هدول نستعملهم للطبخ وحركات وبركات. لما نسيم يفكر يطبخ معنا. لما افكر اطبخ. وبس قولوا لنا شو رايكم بالبيت تحت بالكومنتس. واكيد بدنا اياكم تحكوا لنا على الافكار اللي احنا طلبناها منكم وتساعدونا بالاشياء الناقصه بالبيت. وطبعا ما تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب مره ثانيه، ونحبكم كثير، واكيد رح ننزل فيديوهات اكثر وخلص. وراح نصير كل اسبوع ننزل فيديو ورا فيديو يمكن فيديوين ما بنعرف على حسب الاشياء اللي بنعملها. وفي شيء جديد ترقبوه راح نكون احنا الاثنين فيه، راح نعمله، ويعني ما توقعنا في حد عمله قبل. اوكي، وبدنا اياكم انتم تحمسونا ان نصير ننزل فيديوهات اكثر بدنا تفاعل منكم، بدنا تفاعلكم عشان نعرف احنا انه انتم متفاعلين وشايفين الشيء اللي احنا بنعمله انه حلو وهيك ونكمل فيه. فاذا شفنا كثير لايكات وكثير كومنتات وقت هون رح نعرف انه انتم حابين الشيء اللي احنا عم نعمله، ورح نصير نصور فيديوهات زياده. وهلا فينا نقول اخيرا خلصنا جولة البيت. ان شاء الله نشوفكم فيديوهات ثانيه. بيس.